تأجيل إعادة محاكمة متهم بعلامة اقتباس ثراء سيم علامة اقتباس 9 فبراير. أجلت محكمة جنايات القاهرة فاصلة إعادة محاكمته متهم على الحكم الصادر ضده غيابيا بالسجن المؤبد في قضية ثأر بأوسيم علامة اقتباس لجلسة 9 فبراير. كانت النيابة قد أحالت المتهم للمحاكمة الجنائية لاتهامه بالاشتراك في تجمهر من شأنه تعريض السلم العام للخطر وحزو أسلحة نارية. وأسفر التجمهر عن مقتل المجني عليه علامة اقتباس يحيى عبد المنعم علامة اقتباس وبيتوا النية وعقدوا العزم على قتله لوجود علامة اقتباس خصومة ثأرية علامة اقتباس بينهم، كما شرعوا لذات الغرض في قتل 2 آخرين من بينهم طفل.